صباح الخير البنات، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديدة وبديها معكم مع شحال دابا الساعة؟ مع 8 قل ربع د الصباح. المهم اليوم عندي المدرسة، كنوجد راسي عندي مع 8:30. المهم غادي نشرح لكم قاع هادشي بعدا نوجد راسي. يلا درت الفندوطة ديالي الإفسالوغو هاديك الزوينة اللي كتعجبكم ديما، وحطيت عليها ديك البودغ ديال ماك اللي كيلمع. صافي دابا كنعمل شوية د البرونزر كنديرو هيدا في الكسرة د العين باش يتحلو العينين. خديت البارح هاد البودرة البنات ديال فيتمي، هاد البودغ هذا ديال الوجه ولكن زعما بيض كيمشي مع قاع البشرة. ملي كتحطيه ما كيبانش نهائيا. عرفتو شحال زوين ولا لا؟ كيثبت لك الكونسيلر الا درتيه ولا الفندوطة بواحد الطريقة اللي واعرة وما كيبانش ترونسبارون ديري. وفريمون جربتو البارح ملي كنت في الطوموبيل، ما ديوش على هذه المرايا. المهم جربتو البارح فريمون ما تحركتليش الكونسيلر. انا ديما يعني ملي كنستعملو كلشي كنلقى واحد الشرطة هنايا، عرفتو والله ما تحرك. غتشوفوني البنات بنفس التيشورت ديال البارح، فريمون ارتحيت فيها خفيفة. واليوم الخميس طلعت الشمس قلت هي اللي غادي ندير. صافي الحبيبات ديالي انا ساليت. المهم كيف كتشوفوني انا كملت. النتيجة هي هادي خفيفة ظريفة. صافي الايلايتر هذا زوين وما كيبينش ديك اللمعة بزاف. دابا باقي لي غير نقي هاد لتحت عيني حتى تنشف لي الماسكارا وصافي. شنو غادي ندير دابا؟ دابا راهي 8 بقات لي نص ساعة. وين ندير البارفان ديالي؟ البارفان ديالي ندير هادي ديال ايف سالون زوينة، هذا مون باغي واعرة الريحة ديالها. المهم غادي نرجع معكم من بعد نلبس السبرديلتي وكل شيء ونهبط ونرجع معكم في الطوموبيل هكا باش نشرح لكم مزيان. ما فهمتش دابا اللي بانت لي الشمس. شاد الجو البنات فهموني. شاد التقلب ديال الجو في نهار واحد. والله العظيم شعري ما بقاش شاد لي بوكل. انا شعري رطب بزاف ما كيبقاش شاد لي البوكل. كيبغيش يشد لي البوكل. يلا هو نشوفكم من بعد. يلا حبيبات ديالي انا وصلت للمدرسه. المدرسه هي هادي بول سيزان ولا سوزان، هو هذا الكوليج هذا. المهم انا نقلب لكم الكاميرا ونشرح لكم بالنسبه للبنات اللي ما عارفينش شنو جايه ندير هنا اصلا. المهم بالنسبه للبنات اللي ما عارفينيش شنو جايه ندير هنا ولا ما كيتبعوش الفيديوهات ديالي كاملين سينو اولا الفيديوهات ديالي كيجيو لهم طوال كيبقاو يدوزو. فهمتم؟ كنت قلت لكم شحال هادي بلي باغا نتبع في الدراسه ديال الفرنسيه.
وهادشي اللي درت. جيت عند واحد المدرسة، خديت رونديفو، قلت لهم بغيت ندير سوايع اضافيه باش ناميليوري الفرنسي ديالي وبزاف د الحاجات. قلت لهم عندي مشكل في ليكريتور، ما كنكتبش مزيان، يعني عندي لي فوت، وعندي شي ديمون اللي ما كنقدرش نبرونونسيهم، اولا مني كنعبر في الكتابه كنعبر بحال مني كنهضر، يعني سي با باغي، خاصك كيف تكتبي ماشي بحال تهضري. المهم بزاف د الحاجات بحال هكا. خديت معها رونديفو، دارت معايا اونتروتيان، شافت النيفو ديالي، شافت شنو خاصني، شافت كل شيء صافي، وقلت لها على البودجي ديالي. المهم كنت شرحت لكم هادشي صافي. اختاريت كل خميس ان شاء الله نبقى ندير فيه 3 سوايع بور لانستو، ولكن نهار اخر ان شاء الله نهار يكون عندي واحد البودجي كبير كتر غادي نزيد ندير 2 فوا با سيمين على حسب السوايع، ونبقى ندير الصباح. هاد الكوليج هذا تقدري تقرا يعني من 8 ونص د الصباح فوق الدخول وقيله المدرسه حتى الوحده، ومن بعد عاوتاني عندك العشيه حتى كيفاش كيخرجوا الدراري، يعني ما عرفتش من ساعه كيخرجوا الدراري. المهم عندك السوايع تما، يعني تقدري تقراي فوق ما بغيتي، داكشي اللي مسلكك. و توت لا سمان من غير السبت والحد، وفوالا غادي يسدوا في جويي في العطله، وعاوتاني غادي يرجعوا في سبتمبر. داكشي اللي غادي ندير حتى انا، نقرا هاد الشهر ومن بعد عاوتاني نتبع في سبتمبر. المهم باقي ما عارفاش كومون سا سباس، كومون سا فا باسي. غنكونوا بلوزور بينا، ماشي غير انا بوحدي، ولكن كيف قالت لي هذيك اللي دارت معايا لونتروتيان، قالت لي ما كاينش 10 الناس، يعني يقدروا يكونوا غير 6 الناس ولا 7 ولا. المهم ما كاملينش 10. شفت لا كلاس عندهم تما لي زورديناتور، عندهم تما هذا المهم كيعلموك شويه كيف تعاملي مع بيسي، وكيعلموك الفرنسي. ما عرفتش شنو. انا خديت معايا واحد الدفتر، خديت معايا واحد ستيلو، وما عرفتش واش نحتاجو ولا لا، واش كيعطيو غير وراق هكا كتعمريهم كيكونوا ديجا مكتوبين كديري فيهم. ما عرفتش نهائيا كيفاش كيتعاملوا. الا قدرت نصور نداخل راه غادي نصور لكم شويه، سينو الا ما قدرتش ندير شي حاجه بالتخبيه والله ما عرفت. المهم انا غادي نسولها كوم، نقول لها اسكو جو بو فيلمي ان تي بو زعما كومون سا مارشي تو. الا قالت لي لا يكون لا. المهم اللي عارفه هو انه يكونوا 3 بروفيسور وبثلاثه بهم يعني ديفيرون. دابا هذه اللي كاينه دابا عندها شي 16 عام ديال ليكسبيريونس ولا 13 عام، سميتها واقيلا ملكه شي حاجه معروفه في الناس اللي كدير فورماسيون، اللي كدير معاها فورماسيون في بول امبلوا، وهذا كدير في واحد البلاصه اخرى فورماسيون غراتويت مع بول امبلوا. وفي بول سيزان كتخدم بريفي، يعني 10 اورو للساعه اللي بغات تسول، 10 اورو للساعه، وديري انت شحال ما بغيتي الساعات. كتشوف النيفو ديالك وكتقول لك شحال غادي تحتاجي الساعات. انا قالت لي تحتاجي شي 250 ساعه ولا 300 ساعه ولا 500، ما بقيتش عاقله شنو قالت لي. سينو دابا انا في البودجي ديالي ما يسمحليش ندير ديك سوايع كاملين، ولكن انا ان شاء الله نبقى نزيد حتى على حسب الثمن اللي غادي نقدر نعطي. دابا انا هذا الشهر خلصت فيه 120 اورو، يعني 10 اورو للساعه، 3 سوايع في السيمانه، 3 سوايع نهار الخميس الجاي عاوتاني 3 سوايع هكاك حتى نكمل 4 سيمانات، وان شاء الله من هنا سبتمبر يمكن ندير اكثر. هادشي اللي كان. ويلا الحبيبات ديالي راه الساعه غادي ندخل، ومنين نخرج عاد نشرح لكم، سينو الا قدرت نصور لكم تما راه نصور لكم تما. يلا حبيباتي.
البنات انا يلا خرجت. المهم الشتاء وملجومه خايب بزاف بزاف ما تصوروش. المهم البنات شنو بغيت نقول لكم، دوزت هاد 3 سوايع واعره بزاف. المهم غادي اكسبليكي لكم كل شيء، غادي تشوفوا معايا. المهم مالوش كيدير هذا يدوز فيا دابا. المهم انا باقيه يلا خارجه من هاد ليكول فريمون. البنات اللي بغات دير هاد الفورماسيون كاينين معايا الناس اللي كانوا تما دايرين مع بول امبلوا يعني غراتوي، وكتقريهم ما عرفتش بول امبلوا ولا شي حاجه اخرى، كتقريهم تما. وعندها واحد البلاصه اخرى كتقري فيهم هذه اللي سميتها ملكه، اللي عندها وقيله 13 عام ديال الاكسبيريونس، كتقري مزيان بزاف بزاف. واللي زوينه كاع حنايا يعني اللي عرب يعني ولا ما فهمناش هي كتاكسبليكي لك بجميع الطرق السهله. وخاصك في الكلاس يعني ما تهضريش العربيه بيان سور باش هكا تاميليوري. واخا هي نتوما بيناتكم ما كاينينش بزاف بينا. نقول لكم كانت ما وحده من انديا، ماشي انديا ولكن المهم بحال سريلانكا جو كخوا، واحد تركي وواحد مغربي والاخر من افريقيا وانا. هادشي اللي كنا تما. سينو ما كاينينش ناس اخرين يعني كنا حنايا لا خمسة بينا، وما كاين حتى شي واحد اخر يعني فريمون كتقراي مزيان. هو كاينين تما جوج اللي يلاه ماشي يلاه بادين ولكن كيهضروا ولكن ما كيعرفوش يكتبوا ديكشي، كتبدا معاهم بوحدهم. وكاينين جوج اخرين بحال ديك التركي وديك اللي من بحال الهنود كيديروا مزيان وما بقاوش عندهم لي فوت بحال مني جاو نهار الاول وكيتعلموا يبرونونسيو هذا. وكاين انا عاوتاني اللي دارت لي شي دروس بوحدهم انا حدي، ومن بعد رجعت معاهم عاوتاني في ديك ليكزيرسيس اللي عندهم شويه يعني صراحه عجبني الحال بزاف. كتشرح مزيان. وعندي الزهر حيت هي كتكون الخميس وهذا يعني الخميس نهار كله. عندي الزهر باسكو انا اختاريت الخميس سبحان الله في الصباح يعني غادي نبقى ندوزو معاها حيت خاصني وحده اللي غتتبع معايا. من الاحسن هي نحس حاطني وسي قالت لي تختاري بين تما 3 واقيلا. قلت لها انا اصلا زي ديجا شوازي ديجا قبل ما نعرفها كنت شفت على حسب ليكسبيريونس. كاينه وحده عندها 16 عام ديال ليكسبيريونس جو كخوا فرنسيه ولا ما عرفت، وكاينه هي عندها 13 عام، وكاينه وحده يلاه هذه 6 سنين. وصراحه انا من الاول صاحبتي قرات معها فورماسيون مع بول امبلوا قالت لي واش ملكه كتقري مزيان وهذا. من الاول حطاها هي في عقلي يعني ما عرفتش شكون جبر لي اليوم ولكن من الاول حطاها هي في عقلي. صراحه ظرفت زعما صراحه ظريفه وكتقري مزيان عندها واحد الجو تما واحد لومبيونس تما واعره. البنات صورت لكم غير شويه ديك الاوراق ديالي وهذا الا بغيتو تتبعوا معايا الفورماسيون. بالنسبه للبنات اللي انتريسي سواء اللي خدامه وبغات اميليوري الفرونسي ديالها ولا الكونجيغيزيو ديالها، اللي خدامه ما حلوش كيعطوكم شي حاجه غراتوي راكي عارفه. اللي خدامه يعني كتدفع 10 اورو للساعه بحالي انا. تاخدي معاهم الغونديفو هنايا في هاد ليكول كديري هذا ولا نحط لكم النيميرو ديال هذيك اللي اتصلت بها ما عرفتش عندي الدغوا ولا لا جو سي با. المهم اتصلوا بليكول دومونديو لهم النيميرو نتاع اللي كتكلف بالفرنسي لي كور دو فورماسيون ديال الفرنسي يعطيو لكم. وابخي هي دير معكم لونتروتيا باش تشوفكم نتوما المستوى ديالكم وكيفاش كتهضروا وهذا عاد داك الساعه غادي تعطيكم الفورماسيون ان شاء الله وتهضروا على كل شيء وتشرح لكم كل شيء. راه ديجا شرحت لكم في واحد الفيديو. المهم كاول حاجه درناها قالت لي باش نعرف المستوى ديالك قراي لي واحد الورقه قريتها في الاخر سيباراتني من هذوك اللي من لي كوليك ديالي دابا حطتني اكوتي باش تخدم معايا المواضيع اخرين. ما قريت هذا الشيء شحال هذه ما قريت هذا الشيء د المدرسه فريمون كلشي مشى بحال لي فيرب مثلا بروميير جروب دوزيام جروب ترويزيام جروب. انا هذا الشيء مشى لي من العقل بحال اللي جا شي واحد دار لي سوبريمي فهمتوا يعني ديك وهذا. المهم انا صورت لكم كلشي ديك قبيله ما تدوش على الخط حيت كنت كنكتب بواحد الطريقه بيزا. صورت لكم كلشي الا بغيتوا تتبعوا معايا كلشي حتى الاخر تبقاو تنوطيو وتقراو وتحفظوا. المهم هي صراحه في ليكول حسن كتسبليكي لكم وكتفهم لكم علاش هكا وعلاش هكا. سينو ها هو فين عندي المشكل. شوفوا لا ليكتور فين شفتوا يعني مني كدير الديكتي مني كنقراو الديكتي شفتوا شحال ديال لي فوت عندي هنايا وهي كتصحح هنايا بالاحمر وانا كاتبه بالكحل. مي فريمون لي فوت غراف وبزاف. وقالت لي يعني سي با غراف. دابا كيف سولت انا هذوك اللي تما معايا قالوا سي با غراف بو بروميير جور يعني من بعد راه هادشي كله يتاميليورا. هادشي اللي غادي نتمنى غادي تشوفوا معايا كلشي هادشي من بعد. دابا شوفوا شحال الاخطاء البروميير جور هي ابخي غادي تشوفوا. هي تبارك الله الخط ديالها كيحمق كيف كتهضر عندها دي مو صعابين بزاف فريمون. هاد ديكتي زوين بزاف باسكو فيه بزاف د لي مو اللي تعلمتهم اليوم بحال مثلا فوندونج هي الطحن ملي كيطحنوا ديك الشراب ولا ما نعرف. عندكم بارفيان هي كتمشي في لو مو
مجموعه انا كنعرفها هاد لو مون. ولكن بحال كيجيك واحد الحاجه بارفيان ولكن ما كنعرفش كي كتكتبها، يعني تعلمتها. عندكم عاوتاني موفيير، نو مونفايي ما عرفتش نكتبها. ما كنعرفهاش شنو هي، وهي قالت لنا بلي تغمروني، يعني شي حاجه بحال اللي كتغمرك، يعني بحال قالت لي غادي تكتبي شي حاجه ديال الشعر زعما. يعني زوين مني شرحتها لي بالعربيه، يعني انا نوطيتها انا بالعربيه باش نبقى عاقله على هاد لو مو هادو اوتيليزي. وكتبه لي فيرب اللي دارت معايا كوم دو اوكسيليير نتاع او بريزون. دارت معانا دارت معايا انا هذا ماشي مع الاخرين، الفيرب افواغ اي لو فيرب اتر. المهم راكم عارفينهم لي فيرب هادو اللي كنوتيليزيوهم دائما في الهضره. وكيف قلت لكم لو بروميير جروب انا سجلته، الدوزيام جروب سجلته، الثالثيام ما سجلتوش، قلت حتى نفهم له مزيان. هذاك ما فهمتلوش مزيان، حيت كاينين دي فيرب اللي كنوتيليزيوهم تما نابورت زعما لو ريست لي فيرب كلهم كيتوتيليزيو تما، مي ما فهمتش هذاك مزيان، وقالت لي غادي نخليوه ان شاء الله بروشين فوا بعدا ناخذ حاجه. وبالنسبه لي زيكزيرسي عطاتني هذه الا بغيتو تنوطيو. ما عرفتش يبان لكم مزيان، كنت صورت لكم في الطبله بحال عندكم هنايا دي فراز كتقلبوا فيهم على لي فيرب، يعني كتشوفوا لي فيرب اللي كيبانوا لكم في ديك لي فراز هادو. جبت فيهم كلشي هو هذاك وقيله باوي هي صحتها لي ما رديتلاش البال، كلشي جبتها هي هذيك. درت لي فيرب كتشوفوا في الكلمات وكتشوفوا شمن لي فيرب اللي تما، واش اتر ولا افواغ، فهمتوا؟ وهنايا كتكملوا لي فراز بلي فيرب، حتى هما كتكملوا لي فراز هنايا بلي فيرب. صراحه هادشي واخا يبان لكم ساهل البنات اللي ديجا قراو دابا هنايا ولا شي حاجه بحال هكا، ولكن بالنسبه لينا اللي حنايا كتسمعوا الشتا تبارك الله، بالنسبه لي انا ولا بالنسبه للناس اللي من نهار خرجوا من المدرسه يعني ما حداوش شي حاجه بحال هكا ولا ما قراوش مع شي حد بحال هكا، يعني كترجعي شي حوايج اللي تقدري تغلطي فيهم ميم ولا ساهلين. هادشي اللي كاين وهادشي اللي بغيت انا ناميليوري ونعقل على هادشي باش نقدر نقرا مع ولدي. دابا راه الايام كيطيروا، فريمون واحد المره مع ولادها بقات فيا لو كان غنقدر ناخذها. لا مشات من الهند، يمكن دارهم قريبه. عرفتوا علاش تناضت؟ لو كان جبر شي حد حدايا هكا شي مرا ولا نديها معايا، والله مساكن جاو يجمعوا وليداتهم من المدرسه دخلت من هنا هذه. المهم ما علينا. هنايا قالت كونجيغي لي فيرب اونتر غيمي او بريزون. مثلا عندكم هنايا هاد الورقه ما وريتها لكمش واقيلا، عندكم هنا شي كلمات خاصكم تردوها في البريزون. ديك الفيرب اللي هنايا اللي عليه قوسين تردوه بريزون. صراحه ما كنتش فهمت هادشي، بديت انا هاد الكلمه هادي اونتر قريتها اتر صحاب لي فيرب اتر، فهمتوا؟ وبديت كندير هنايا جو سوي شي حاجه بحال هكا. في الاخر هذيك التركي اللي حدايا قال لي لا اون فيت ماشي هكاك، قال لي راه خاص نديروه اون بريزون، يعني هذا ماشي فيرب هذا اونتر. انا ما رديتلهاش البال صحاب لي فيرب اتر، وهو يشرح لي ومني يشرح لي جاتني سهله. دابا مثلا هنا لو فيرب جوي، هنا نو كتحيدي ديك هنايا ديك كتمشي كتشوفي البريزون شنو كنقولوا نو جوون، يعني كتشوفي ديك او ان اس الاخريه كتزيديها في نو. هنايا في جو كتحيدي غير كيف غادي نشرح لك، كتحيدي جي او يو، كتحيدي ديك او الاخرى او ار، وكديري ديك لو ريست اللي كيبقى لك في البريزون زعما في لو فيرب. هذا ما كان. المهم الا فهمتوا لي من الاحسن والله الا البنات اللي ما خداماش تمشي لبول امبلوا تعطيكم، راه حتى هي كتكون معاهم يا اولا ميسيو لوكال. اللي البنات اللي راهم في ميسيو لوكال يطلبوها، باسكو انا ما في ميسيو لوكال ما عطاونيش. هذا هو اللي قالتها لي، قالت لي سي بيزا ما عطاوكش في ديك الساعه لو كان قريتي معايا، يعني فريمون لو كان دابا راني في شكل. والحاجه اللي عجبتني بزاف باللي كدير الماتيماتيك، وقلت لها دابا منين سالي تلقيني مزيان في فرونسي داك الساعه خاصني ندير ان نوتر كونطرا نقرا معها المات، باسكو انا المات برك ما تقشع البنات ما كنتش كنحملو وديجا ما كنفهمش فيه. وعرفت حتى ديك القسمه كتعقلوا على الاي قسمه اكس فوا شي حاجه مقسومه على هذه، انا بقيتش دابا تحطي لي غير رقم مقسوم على الاخر ما نعرفش كيف نخرجوا لك. والله العظيم ما بقيت عاقله على والو. واللي بحالي تكتب لي في لي كومونتير، اللي وقع لها بحال شلل الذاكره النصفي تكتبها لي في لي كومونتير سي غراف. المهم انايا كلشي حولتو هاد الورقه، شوفوا ديروا كابتور ديكرو الا بغيتو تفهموا اكثر. وشنو عطاتني اخر وي زوين هذا عجبني. كتشيرشي هنايا لي فيرب، كتشيرشي لي فيرب وكديروهم واش جروب 1 ولا جروب 2 ولا جروب 3، وهنا كديري عاوتاني لي فيرب. مثلا il pleut كديري الفيرب ديالو يعني بلوفوار
فهمتوا؟ كديري هنايا لي فيرب ديالهم كديري حداهم لي غروب. كنت غلطت انا في 3 باسكو لي غروب كيكونوا كيكملوا باي ار وانا كيسحب لي من الجروب 2 حيت جروب 2 في اي ار على فا سينو هو كيكون من الجروب 3. المهم سي كومبليكي حتى انا باقي ما فهمتهاش مزيان، عاد بديت كنفهمها اليوم مزيان ان شاء الله. لا سيمين بروشين نكون نعقل على هادشي مزيان وعاوتاني نفهم حاجات اخرين. هذا لا هذا داروه هما وكتباتو لهم في السبوره، انا غير في السبوره وانا غير نقلته. يعني باقي عاد خاصني نقرا هذا في الدار ونفهم له ونقول له المراد يشرح لي كثر. هذه هي الحصه ديالي وعجبني الحال بزاف البنات ساشونج. ودابا نمشيو للدار نمشي نطيب الغداء باسكو باقي يلاه خرجت مع 11 ونص دابا على 12 غنطيب شي حاجه كطيب دغيا. وقيله تشهيت صراحه اللحم بالبرقوق والفخيت، وقيله هادشي اللي غادي ندير وديجا كيطيب دغيا على ما ندير داك الكوكوت مينوت. ما نديرش طاجين يتعطل اولا غادي يجيني اللحم قاصح. غادي ندير الكوكوت مينوت دغيا يطيب لي فيه اللحم. ايوا نعم سيدي وندير البرقوق اللي شهيتها ربي تسمح ليا. تنوض دير البريقيق يتسلق يتسلق حتى هذا يتعسل. ايوا يلا هو احنا مشينا تبارك الله. الشتا وشتا يا وليدات الفراكه. انا عجبني الحال بزاف والله. ساشونج البنات. وعرفتوا مش حال باغا نزيد سوايع ونزيد ندير بليزيور جور. المكتب شاد ديجا البودجي ديالي يعني صغير ومن ميم طون الوقت ديالي منحصر. يعني عندي الخميس وصافي. دابا حتى الا خديت بليزيور جور دو لا سيمين ما غاديش نقدر ندير يوتيوب بزاف. ما نقدرش بزاف د الحاجات راكم عارفين. مع ولدي دابا محيدالو لي كوش دابا غادي نلقاه دابا في الدار داير الامور هاد لي كوش. يعني كيضرب لي الخدمه ديالي كلها كيضربها لي في الزيرو. واش فهمتوا؟ يعني اشاك فوا كنعاود لي تروك من الاول. ما كنحملش ملي كيرد له لاكوش، ما كيبغيش يخليه بلا لاكوش. كيقول ما يعني كيعجبو الحاجه فاسيل. مع هو راه جالس خدام دابا في الدار كيخدم في بيسي ديالو. كتعرفوا الخدمه ديالو كيخدم من الدار دي فوا من البيرو سا ديبون. الوغ مني كيخدم من الدار وكيبقى غير هكاك مع بيسي خدام ما كيعجبلوش عاد يدور يبقى يمشي يدي للطواليت مثلا ولا تولي 30 مينوت ولا شي حاجه بحال هكا. الوغ كيدير له لاكوش وديك لاكوش مني كيديروا بحال كنبدا من الزيرو. ما كنحملش يديروا له كيتولف يدير يا بخي كنجي انا كنحيد له كيسحب له على بالو راه عنده لاكوش. واش غديروا على داكشي؟ كنحاول دابا هاد الشهر حتى يحيدوا نيت. قالت لي ماما عطيه شهرين 3 شهور عاد باش غادي يكون صافي نقانيشه. قالت لي عطيه الوقت. قالت لي ما تعصبيش. وحتى صاحبتي لطيفه اليوتيوبرز لينا حتى هي قالت لي لا ميم شوز. قالت لي عطيه الوقت. قالت لي راه ما شهرين عاد غادي تحسبي به صافي. كيقول لك صافي مشي للطواليت كيمشي هو ويهبط وكل شيء. هذا ما كان البنات. ودابا كنزرب جوست باش نمشي نحيد له داك لاكوش. ما بغاش نضرب هاد التماره تاع 15 يوم ولا اكثر في الزيرو. وصافي هادشي اللي كاين البنات. ويلا هو معايا غنمشيو ان شاء الله نطيبو اونصومبل. كلشي كيعرف يطيب الطاجين باللحم والبرقوق ياكو. ولكن ماشي مشكل نشارك معكم طريقتي وكاو شي بنت تبغي دير طريقتي. البنت ديالي انا جيت للدار. المهم باغيه نطيب دغيا على داكشي ما صورت لكمش اكزاكت بالديتاي. الطاجين ديال اللحم بالبرقوق كلشي كيعرف يديرها. والمهم انا شنو نوريكم دابا تو سويت سام دوسمو ماشي غوي واو. المهم عندي هنايا اللحم ديروا الجهد ديالكم. ودرت عليه شويه سكينجبير شويه د البزار شويه ديال الكوزه شويه د الخرقوم شويه د القرفه. الا عندكم قرفه عواد زيدوا البودره والقرفه. البودره والقرفه يا عباد الله. زعما القرفه بودره والقرفه عواد وشويه د الزعفران وكسميتو شنو اخر والملحه صافي وشويه زيت الزيتون. تكون اكثر من زيت البيضه زيت المائده يعني زيت الزيتون غالبه على زيت المائده. وصافي بغيتو تشرملوا هذا في الماء مع هاد لي زيبيس وتشرملوها باش يدخل فيهم احسن ديروها. سينو انا كندير الزيت حيت غادي ندير ما غاديش نخليه يرتاح ولا غير دوتو. غادي ندير كلشي دابا في الكوكوت. المهم نرجع معكم في المرحله اخرى. البنات صافي هنايا انا عملت اللحم حتى تحمر مزيان يعني شلطو مزيان. يا ربي عينيا كيموتوا بالحريق مع البصله قطعتها ناري قتلتني شوطتني. المهم درت انا واحد جوج بصلات شلطتهم بحال هكا ولحتهم عليه حتى مني تشلط لي اللحم مزيان وخدا اللون. قلبته من جميع الجهات
درت عليه هاد البصله، دابا خليته هكا يتشلط فيها شويه، ودابا وجدت هنا الماء. هاد السلاديه هادي فاش خلط ديك لي زيبيس وكلشي مع اللحم، دابا زدت فيها الماء غادي نمرقها بحال هكا. هاد الجهد هكا ما نزيدلهاش وقيله، هذه هي الجهد ولا ما عرفت واش نغلفها ولا لا، وقيلا نغلفها باش يطيب لي اللحم مزيان وتكون عندي ديك المرقه اللي ندير فيها الفخيت. نزيد شويه، يلا نغلفها شويه من هنا صافي. تمرقوها بيان سور. درت المرقه سخونه، درت زعما الماء سخون وصافي. دابا ندوزو نصايبو البرقوق. صافي الحبيبات ديالي، هنايا درت البرقوق. البرقوق اللي عندي انا ديجا طايبه البنات. انا هذا ديما كنخليه عندي في الدار، ديما كناكلوه هي هكا. انا دائما كنعطي وحده لصام ولا جوج، انا كناكل منه كيحمق عليه هذا البرقوق هذا. كيف غادي تشوفوا بلا عظم وديجا طايب، شفتوا يعني مفور ولا ما عرفت. طيب مزيان. درت له غير شويه د الماء، كيف غادي تشوفوا معايا شويه د الماء بارد، ودرت له هنايا شويه ديال السكر، نقول واحد 2 معالق، ودرت له هنايا واحد المعلقه صغيره ديال القرفه، حيت ما عنديش القرفه عواد، ما عرفتش فين رديت لها الجهه تلفت لي. ودرت لها واحد شويه ديال الزبده. هاد الزبده باش كتخلي له اللذه وكتخليه كيبري. هادشي صافي غادي نخليه دابا يتعسل حتى يتعسل لي مزيان، يذوب ديك السكر وهذا وصافي. وغادي نقدمو صافي. دابا الطاجين ديالي راها كطيب. مني غادي نكملوا كلشي غادي نوري لكم الطبق النهائي. البنات هانتوما الطاجين ديالي بالبرقوق، اللحمي بالبرقوق تشهيتوا البنات وعرفتوا جاتني واحد الشهوه. البنات اللي كيقولوا لي واش راكي حامله وما صايقاش الخبر، لا البنات، لكن المهم ما حاملاش ومتاكده بلي ما حاملاش. اتو سموي فريت. كي سميتو قلت لكم هو الطاجين ديال اللحم بالبرقوق، جا معسل وكيبري غسل الزبده واللحم كيجي بنين والمرقه خاطره كتحمق. وهذا لي فريت، هاد لي فريت خديتهم من كارفور غلاضين زوينين، حيت في بلاصه ندير بوطيطوز ولا ندير البطاطا وهذا ما بغيتش ندير البيض حيت البارح كليناهم بزاف. عرفتوا شحال عندي الكانه في هاد الايامات ديال الماكله د العراسات بحال هكا البرقوق داكوغ بحال البرقوق بالطاجين د اللحم بالبرقوق، الدجاج د العراسات ولكن مقلي في الزيت وليو يتحمر في الفران. المهم غادي نديرو معكم سي سور باسكو مشهيه لواحد الدرجه ما تصوروش. وصافي حطيت الفلفله المرقده ديالي وسبرايت الخبز، وسام كيصدعني. سام ستوب اوكي اون فا مونجي هالي ستوب صافي. المهم البنات شنو بغيت نقول لكم، ما تنساوش تمشيو تشوفوا الفيديو ديال مراد، دار لكم واحد الفيديو واعر على لي الهميزات اللي غادي تلقاو فيهم واحد البيسي غراتوي اولا بزاف د الحوايج غادي تاخذوهم غراتوي. نيزيتي با انكم تشوفوا الفيديو ديالو، نخليها لكم في صندوق الوصف بلا ما نحرق لكم المراحل. انفيتيكم تمشيو تدخلوا عنده. يلا حبيباتي بقوا معايا باش نقول لكم سلامه الحبيبات ديالي. المهم انا ساليت كيف شفتوا معايا، كنتمنى تكونوا دوزتوا معايا وقيته زوينه، وكنتمنى تكونوا استفدتوا معايا شي حاجه في هذا الشيء. وبغيت نقول لكم زعما ما ديكوراجاوش من راسكم، ما ديكوراجاوش اي وحده عجبها شي حاجه افونسي. صراحه انا لو كان زعمت على هاد الفورماسيون هادي شحال، لو كان دابا راني درت ما نعرفش شحال من ديبلوم صراحه هاد العام ان شاء الله. الا ما خديت والو كاع ناخذ ان ديبلوم ولا دو باسكو فريمون بغيت ندير لي فورماسيون. المهم ان ديبلوم ولا فورماسيون سي باغاي. بغيت نعمل ديك ديبلوم ولا ديبلوم في الكوافور مثلا اللي غيكون من جيبي ماشي مشكل. المهم كاع الفلوس كيمشيو البنات. نشوفوا شي فورماسيون اللي تكون رخيصه، نقولوا 600 الاورو مثلا، ولا كانت بالتقسيط اولا نقولوا 800 بزاف شويه. المهم الا كان بالتقسيط راها مزيان، ولكن الا ما كانتش بالتقسيط شويه صعيبه. هادشي اللي كاين، يعني نديرو دي فورماسيون. انا بغيت ناخذ شي حاجه في الكوافور يعني باش نتعلم البروشينغ وديك الشيء كله، ولي تكنيك اللي غادي نعرفهم. سينو في الاستيتيك
وباش نعرف داكشي لي سوا بزاف. انا كيعجبني داكشي وديما كنستعملو على وجهي. الو نبغي نعرف لي برودوي وكلشي وشنو البرودوي اللي خاصني ندير ولا ما نديرش، وبزاف د لي تكنيك المهم كاينين، كيفاش نحيد، كيفاش ندير، كيفاش ندير السوا، كيفاش باش نبدي، باش نوخر، المهم بزاف د الحاجات. وبغيت نكون نعرف نهضر مزيان الفرونسي ديالي، ماشي نهضر نكتب ونقرا مع ولدي من يكبر ان شاء الله، ونقدر شي حوايج اللي غادي نعرفهم في شي حاجات اللي ما كنعرفهمش دابا حاليا، والمات بيان سور. وبغيت صراحه ناخذ ان ديبلوم في شي حاجه، وسي كنفكر ندير ان ديبلوم لانفورماتيك ان شاء الله. راجلي عارفه بلي هو انجينيور انفورماتيك، يعلمني، هو علمني با مال دو شوز على داكشي. كندير المونتاج، كندير بزاف د الحاجات. سينو لانفورماتيك خاصها تقرا، يعني فريمون خاصك تقراي داكشي وتكتبيه بديك اللغه ديال الفرنسيه. خاص داكشي هنايا مظلم الحال جينا. المهم خاص داكشي مزيان يدير، يعني لي بروجي في عقلي، ولكن ما غادي انا بديت كنطبق الاولي بعدا ديالو مواد الفرنسي. من بعد ان شاء الله الا بقى لي شي وقت ما عرفتش نقدر ندير دوزيام فورماسيون، وانا نيت كنقرا فرونسي وميم طون ندير فورماسيون اخرى، ولا نخلي كل حاجه حتى نساليها عاد نبدا حاجه اخرى. جو كرو حتى نسالي فرونسي عاد نمشي لحاجه اخرى، ومن بعد نسالي حاجه اخرى نمشي لحاجه اخرى. ما نعرفش شحال ما دالي، شحال ما خد هذا الوقت. واخا يفوت 2019 ما كيهمنيش، المهم رياليزيت بعدا داكشي تاع الفرونسي اللي بغيت، ومن بعد داك الساعه ان شاء الله يكون الخير. او لا سينو غادي ندخل لواحد القرايه فرونسي، ولكن بالدبلوم. علاش لا تاخدي دبلوم في الفرنسيه؟ هذا ما كان البنات. المهم ان شاء الله ديروا اي حاجه كتمنوها، افونسي وديروها. وبالنسبه للبنات اللي ما خداماش، عندكم لا شونس كبيره بزاف. بول امبلوا كتعطيكم لي فورماسيون، كتخلصكم من بعد، كتعطيكم 400 اورو ولا 300 اورو ليكم في جيبكم، وكتخلص لكم الفورماسيون ديالكم. يعني شنو بغيتو كثر، والله الا احسن حاجه ديروها. واي فورماسيون بغيتوها، سواء القرايه، سواء شي خدمه، ولا في اي حاجه كتخلص لكم داكشي ديالكم وكتخلصكم حتى نتوما. وصافي هنايا وصلنا لنهايه الفيديو. بغيت نقول لكم شكرا بزاف. الا عجبكم الفيديو نيزيتي با تحطوا لي لايك، وتحطوا لي الكومونتيرات ديالكم بحال ديما الحبيبات ديالي، ونشوفكم في الكومونتير. باي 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 باي.